له غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين. الله أكبر. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على حمدنا إياك ولك الحمد ربنا على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك سوء وشر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد ربنا على ما قضيت ولك الشكر ربنا على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعلها الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل الدنيا
أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا يا مولانا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا واغفر ذنوبنا وأصلح أحوالنا وتول أمرنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أصلح شبابنا اللهم أصلح شبابنا وشاباتنا اللهم كن لهم وليا ونصيرا. اللهم احفظهم من رفقاء السوء اللهم احفظهم من رفقاء السوء. اللهم رد بقلوبهم إليك ردا جميلا. اللهم احفظ قلوبهم من النفاق وألسنتهم من الكذب وأعينهم من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم حبب لشبابنا الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم يا ربنا من الراشدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ونعوذ بك أن يغتال من تحتهم يا رب العالمين. اللهم ثبتهم على الإيمان اللهم حفظهم القرآن وعلمهم السنة وثبتهم على ذلك يا رب العالمين. اللهم اجعلهم من دعاة الصالحين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم لك شكارين لك منيبين لك مطواعين آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقهم الحكمة يا رب العالمين إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعلنا وإياهم من الصالحين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن وفقوا لليلة القدر يا رب العالمين اللهم اجعلنا من عتقاء رمضان. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا والمسلمين أجمعين.
الأجمعين من النار يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من كانت له حاجة في طاعتك فاقضها له يا رب العالمين. اللهم من كانت له حاجة في طاعتك فاقضها له في هذه الليلة يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات واصلح لنا أحوالنا يا رب العالمين إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم يا رب انصر إخواننا في الشام. اللهم كن لهم وليا ونصيرا. اللهم احفظ ذراريهم يا رب العالمين. اللهم احفظ نساءهم ورجالهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم وداوي جرحاهم يا رب العالمين. اللهم تقبل شهداءهم يا رب العالمين. اللهم عجل بنصرهم يا رب العالمين. اللهم احقن دماءهم يا رب العالمين. اللهم عليك بطاغيتهم يا رب العالمين. اللهم أرنا في عجائب قدرتك فإنه وأعوانه لا يعجزونك يا جبار يا منتقم. اللهم عجل بالقضاء عليهم. اللهم طهر منهم البلاد والعباد. اللهم إنهم طغوا في البلاد وأكثروا فيها القتل والفساد. اللهم فكن لهم بالمرصاد. اللهم